تريد تسوي حساب يوتيوب ما تعرف شلون؟ تريد يصير عندك قناة وما تعرف شلون؟ تعال لهذا الفيديو وكل شي راح أعلمك بهذا الفيديو. بهذا الفيديو راح نتعلم كيف تسوي قناة أو حساب في اليوتيوب. أول شي ندوس على الدائرة اللي بالزاوية هاي. أول خيار قناتك، هاي تفوت على قناتك. هاي قناتي. انت بس تدوس على إضافة الحساب اللي هي الثالثة. يقول لك يرغب يوتيوب في استخدام جوجل كروم لتسجيل الدخول، سيمسح هذا التطبيق وموقع في الويب بمشاركة معلومات عنك. تدوس الغاء متابعة، تدوس متابعة، يطلع لك هاي الصفحة. إذا أنت تريد تضيف حساب، يعني أنت عندك وتريد ترجعه، تكتب البريد الإلكتروني مالتك مثل هيجي. ايه، واذا نسيت تسوي هل نسيت بريد الكتروني تدوس عليها. بس احنا هسه شغلنا على انشاء حساب اللي هي هاي الجوة. تدوس لاستخدامي الشخصي او للعمل او النشاط التجاري، تدوس لاستخدامي الشخصي. ننتظر شوية وتطلع لنا هاي الواجهة. الاسم الأول، هاي هنا مهمة جدا، انت لازم ما تغلط بيها. الاسم الأول شنو هو؟ حسين. وإذا تريد يعني تكتب العراقي. هذا الاسم مهم. الاسم الأول حسين والكلمة الثانية العراقي. تدوس التالي. هنا تدوس اليوم، أنصحك تحطه اليوم 5 والشهر أي واحد، وتكتب العام 199. وهنا وصلنا للجنس. الجنس شنو هو؟ اختار أنثى لو ذكر لو أفضل عدم الإجابة لو مخصص. أنا أنصحك أفضل عدم الإجابة والمخصص، ابعد منهن يعني نهائيا، لا تدوس عليهن. انت اذا بنية دوس انثى، واذا ولد دوس ذكر. فانا هسه حدوس لا، مو افضل عدم الاجابة، ذكر. ندوس التالي. الاسم المستخدم هنا تدوس عليه، تكتب اي شي هيجي وتكتب وراها ارقام، ما يصير ما تكتب ارقام. وتطلع لك هاي الواجهة. كلمة المرور نكتبها وندوس وراها التالي. هنا بقت آخر شي، يجب إثبات أنك لست برنامج روبوت، ولهنا توقفنا. أنت تدوس هو أنت تكتب رقم الهاتف وها هي. وحبايب، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى عجبكم الشرح. إذا عجبكم الفيديو حطوا like، وإذا ما عجبكم حطوا dislike. والله حبايب، bye bye.